رسول الله صلى الله عليه وسلم والذمة العهد وإلا القرابة بأهل الذمة باس أبلنا باب الوساط وساط اصل کې د وساط او وساط دواړه ویل شي وساط او وساط دا د وصیت په معنا سره دی وصیت په اهل ذمه کې کوم کسان ذمیان دي او ستاسو قانون باندې یو فکر سرګي نو د هغه تبع بس پلان د رسول الله مبارک اعلان د دې کړي حدیث ټول مشهور دي تاسو بیان شوی وي چې بذلوا اموالهم لتكون دماؤهم كدماءنا واموالهم كاموالنا والبسيشة وبه قال حدثنا والذمة العهد في عهد تاثر کړی والعلم دې سره د اس مناسبت دی اصل کې قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي لا يقبل بمؤمن الا ولا ذمة نو دا علم پکې فردن معنا کوي چې علم څه ته وایي قرابت او کافران ستاسو د عهد او پیمان او د قرابت خیرونه ګورې نه ساتي کله باندې مسپار شو نو د قرابت کار ساتي او د عهد او پیمان نو دلته کې وایي چې معاد ته وایي القرابت ته نو د مینه مراد سره عهد کړی ورپسې شه وبه قال حدثنا ادم بن ابي ياسر قال حدثنا شعبة قال حدثنا ابو جمرة قال سمعت جبير بن قدامة التميمي قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه قلنا اوصنا يا امير المؤمنين قال اوصيكم بذمة الله بين وجه النبي صلى الله عليه وسلم او د پیغمبر هغه اړه دی او رزق عیالکم ماشاءالله دوی سبب د رزق د تجزیه یو د الله او د رسول په وجه امر ورکړو بل څه دی دا رزق د بچو زور رزق دی نو چې رزق د اهل اساس له بچو دې ډېر لې دې ویلي تا جزاء لله دماغه قد بوت لك ها فهو قال النبي صلى الله عليه وسلم من البحر وقال من البحر وجهته بادشاہ د اختیار دی چا رسول شو کی علاقه ورته جدا کی جدا دغه علاقه کې تاسو د جنت مونږه شوا وما وعد من مال البحرين والجزية ولمن يقسم الفيء والجزية لك تفصيلات طول ترشيوي دي والبسيشة وبه قال حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا زهير بن احمد سعيد قال سمعت انس رضي الله عنه قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم صلى يكبرهم بالبحرين فقال له كذا فتشوا ولا ديت الانصار والله مغلب على راكي حتى تكتب لاخواننا من قريش بمثلها دي ايمان فقال ذلك لهم ما شاء الله على ذلك فقال ذلك لهم امان درويش ما شاء الله على ذلك ما شاء الله على ذلك ما شاء الله سرلگی چې الله دا خیر ذلك لهم ويجي به يقولون له تابع وتا ذلك لهم ما شاء الله على ذلك يقولون لانصار وبي پیغمبر مبارک تعالی يقولون له فإنكم سترون بعدي أسرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض أقتل في بمركه شابته وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أبو القاسم بن محمد بن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي لقد جاءنا مع البحر نعطل هكذا وهكذا وهكذا فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم وجاء مع البحر قال ابو بكر من كان وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فليأتني فاتته فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لقد جاءنا مع البحر نعطل هكذا وهكذا وهكذا فقال لي احضر بعضه فقلت وقال لي احضر بعضه وبين يقول وقال ابراهيم اللهم عبد العزيز بن صهيب بن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال البحر وقال انصروه بالمجرى وكان اكثر من الدنيا إن جاءه العباس وقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قرابت توقيف مني فاديته نفسي وفاديته عقيلا دبل الفقيديان ما دبل والفرد ما لو صلاحها فقال مصباح بصوبة مذهب شعور عباس يقل جتو يهودا صوبا متاقة من الأمر ما يقول في جتو يهودا فقال حضور فاتح أمر بعضهم لباء الصحابة أمر يرفعه إلي قال لا دون واجب جسول وليشي قال فارفعه أنت ترى درجتك كذا ورمني قال لا فنسلم منه ثم ذهب يقل بيت أخذنا له فقال أقل بعضهم يرفعه ولي قال لا قال فارفعه أنت علي قال لا فنسلم منه نبيتك كمك يوجدك على كائنه فليقول أو روان قولي فماذا ليتبعه في غمر مبارك وذكت حتى خفي علينا فلا لك جداشو عجبا من حرصه فما قام فانسي النبي عليه السلام فدا سے حال کے الدلالين يوم القيامه
دول تقسيم کو بدل پیغمبر کو حلال ورپسې شاه باب اسم من قتل معاهدا بغير جرم. وبه قال حدثنا قيس بن محمد قال حدثنا ابن قال حدثنا الحسن بن قال حدثنا مجاهد بن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قتل معاهدا لم ينل رائحة الجنة وإن ريحها تجري من المسجد یا د قیامت پرد یا دخول ولید مراد دی یا زجر او تشدید دی ها باب اخراج اليهود من جزيرة العرب كما لا احد اذا بحر دا جدي ولا دریا تو کو د بحر اسود وي سو کو د بحر سودان وي او د فارس دریا اذا په محیط دی زبدو ما بحر هند نن سبا موجود بحر هند بحر هند او بحر فارس په میاس کې کمالا کلا د جزيرة العرب کمه علاقې دی پکې بحرین دی پکې کویت دی پکې او دې طرف دا امارات دی پکې قطر دی پکې شام یمن دا ټول پکې داخلي سعودي عرب او دا ټول ممالک پکې دي نن سبا پوتا عرب وای دا عرب جزيرة العرب قال عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم اقركم ما اقركم الله به يهوديان يهود د خیبر دی تاسو الله په قرار مولي ما الله بدل کې انساني کړي يابا مباسمه شابته. وبه قال حدثنا عبد الله بن قال حدثنا قال حدثنا سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه قال بينما نحن بالمسجد خرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال انطلقوا الى يهود فاخذنا حتى اذا جئنا بيت المدرسه فقال فقال اسلموا وتسلموا وعلموا ان الله الا ورسوله وان يريد ان يجدكم من هذه الارض فما يجد منكم بما يشرك فليبيعوه والا فاعلم ان الله الا ورسوله. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا ابن عبد سليمان النبي مسلم حول سنه سعيد بن جبير قال سمع ابن عباس رضي الله عنه يقول يوم الخميس وما يكون النبي صلى الله عليه وسلم قلت يا ابا عباس وما يوم الخميس قال شهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعل فقال ائتوني بكتاب اكتب لكم كتابا ولا اظلم بعضه وبدا فتناسوا ولا يمر ان النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا ما له احد فقال ذروني الذي انا فيه خير ما تدعوني اليه فقالوا بسلاسل فقال كل المشركين من يد العرب ويجدون من احمد ما كنت وجدهم وسال اما سكت عنه واما قال فنسيت وقال سكت هذا من قول سليمان فهو اذا قدر المشرك المسلمين ان يوقع عنهم. وبه قال حدثنا عبد الله بن المشركان عفوا تقول شيء كنا بس شافوا كسدا ورقي عمر كل شيء الا او عفوا كيها شابتها. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثنا سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه قال ما قد خيبر هو النبي صلى الله عليه وسلم شهد النبي صلى الله عليه وسلم اجمعوا لمن كان هنا من يهود فاجمعوا له فقال اني سالكم ما شبه لا تصدق عنه فقالوا نعم قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم فلان بدلوا وما يبلغوا فلان بصدق ضروا له بأنتم صادقين شيئا سألته عنه قالوا نعم يا أبا القاسم إن كذبنا عرفت يكثر بلا كما عرفتنا في أبينا لقبلا كتابهم ذروا معلوم فقالوا من أهل النار بإن نكون في أمور بقي وصول ذيو أجل يكون مدسقي بعد فلوسا كيف ردي أو بيا بتاو زمون رسو بقي فقال المسلم اخسأوا فيها شيخ شيء بداورك والله لا نخرجهم فيها أبدا. ثم قال هل انتم صادقين عن شيء سالتكم عنه قالوا نعم يا ابا القاسم قال هل جعلتم في هذا الشأن سما بما حملكم على ذلك بما اردنا ان كنت كاذبا كذلك پیغمبر نستريح منك دم ويجدر تب مرشي من بدن اخلاص او كنبي لم يزورك ضرر ورته ورس نو چې کومه خدای وتا دعوت کړو زینب نو پیغمبر مبارک معاف کړه د مناسبت ده. وبیا یو صحابي بشر بن براء بن معلول رضي الله عنه لا ظهر من مرشو لا اخذ بها قصاص باب دعاء الامام على من نكث عهدا. وبه قال حدثنا ابن نعمان قال حدثنا ثابت بن يزيد قال حدثنا معاذ قال سالت عن قلت قال قبل الركوع فقلت ان فلان يزعم انك قلت بعد الركوع قال كذبا. ثم حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم بعد الركوع سلف يوم اشتي ولد قنوت نازل ديها انه قد تشاء بعد الركوع وانا احيانا من بني اسرائيل قال فصل 40 و70 يشك به من القرى الى ناس المشركين فاراد لهم هؤلاء فقتلهم ما كان بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم وما رايت وجل احد وجل عليه مسلماني قبل ويا كساناكا يوم الدين الخير ثم مدد المكيان بابا ما النساء وجوارهن امن وركول شيء جوار وامان يوشيها. وبه قال حدثنا عبد الله بن قال اخبرنا مالك بن نصر مولى عمر بن عبد الله بن عمر مولى ام هانئ بن ابي طالب اخبرنا ان وسلم ام هانئ بن ابي طالب تقول تقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد وجدته يغتسل وفاطمه ابنته تغتسل فسلمت عليه فقال من هذه فقلت انا ام هانئ بن ابي طالب فقال مرحبا بام هانئ فلما فرغ من المسلم قام صلى الله ركعات منتهبا بصوب واحد
فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن أم علي إنه قاتل رجلا ما قتلته ولأن محمد قال رسول الله أن أجرنا من أجل يوم علي قالت أم علي وذلك ضحى فوزمة المسلمين وجوارهم واحد يسمى بها أدناهم وبه قال حدثنا محمد صلى الله عليه وسلم مسلمان جم امان ورکی کنا دټولو پولیس په امان شو ها عن ابراهيم التيمي عن ابي قال حدثنا علي وقال ما عندنا كتاب نقول الا كتاب الله تعالى ما بيد السلب وقال به جراحه واسنان الابل والميت حرم ما بين غيرنا هكذا الى من احدث فيها احدثنا وابي وقد علينا كل يوم لك والناس بين لا كل من صف ولا عدل ومن تولى غير موالي بعد من ذلك وذمه المسلمين واحد واحد مسلم عليه من ذلك امان ورکو ته ماته ها باب اذا قالوا سبقنا ولم يحسنوا اسلمنا وجنما وسبقت يبجل كثير كما سلا وقال عمر رضي الله عنه فجاء خالد يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم اني قد وليك بما صنع خالد وقال عمر اذا قالت يوم سليم بدي مترس معناه ما يريك فقد امن ولا امن ان الله يعلم الالسنه كلها او جو النوين تكلم لا باس دام امن شو تكلم خبرك اثبات الباطنين لازم شو امان لا تبغى قصدك ها باب الموالاه والمصالح المشركين بالمال وغيره كما لم يفد الله رسول الله مبارك تبكي خلق رسول الله قالوا ماله وانا وغيره واسم من لم يفد لعهده فان جناه للسلم فاجنى لها وتوكل على الله انه هو السميع العليم شابته وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا بشر بن فضل قال حدثنا يحيى بن بشير يسال رسول الله حسبه رضي الله عنه قال عندنا عبد الله بن سلم وحيد بن مسعود بن زيد الى اخره ويومئذ صبح وتفرقا ارض صلحين ديك صلح قريب خيبريان وسلام فأتى محمد بن عبد الله بن سلمة يتشهد بدمه ثم قدم المدينة وتلقى بالرحمن بن سلمة وحده وحويسة ابن مسعود النبي صلى الله عليه وسلم وداود الرحمن يتكلم وقال كبر كبر وحدث القوم مسلم فكذا فقال طيب ولا تستحقون تبقاتلكم وصاحبكم وقالوا وقفنا نظر مشاهد يهوديان وسلم صلح قريب فدي صلح وجذبك والزمون گئی او تاسو کرے او صرف دکار کروندے زمیندارے دینی ما خاله شابه قال قد بلغكم يوم ب50 وقال كيف ناخذ من قول القرآن تفسير مبين فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم من علي وقتل وفاء بن علي وبه قال حدثنا ابن بكير قال حدثنا سعيد بن سعيد بن هشام وعبد الله بن عبد الله بن عتبة أخبرنا عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأخبرنا أبو سفيان بن حرب بن أمية أخبره أن هرقل الأنصاري برجل من قريش كانوا تجار بالشام بالمدينة ما بعث بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو سفيان في كفار قريش باب عن وقع النسب إذا سحر وقال له من أخبرنا سعيد بن هشام غدروا كذبنا واستوى كظهر واجي لو عرف كل شيء كان بس شافه هذا أمك مثال لو رجاب اليوم وقال له من أخبرنا سعيد بن هشام قال سئل على من سحر من أهل العهد من سحر من أهل العهد قتل قال بلى بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد صنع له ذلك سيدفشه لبيت بشره فلم يقتل من صنعه وكان من أهل الكتاب أهل الكتاب ننوغي خلفاء أهل الكتاب خاصوكم خلفاء أهل الكتاب وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثنا ابي عائشة رضي الله عنها وعنهم النبي صلى الله عليه وسلم سئل حتى كان يخير لي انه صنع شيئا ولم يصنعه وهو يحذر من الغدر. मैदान जंग के धोखा जायज था الحرب خدعة मेरे करा ودل धोखे न दाचियो मुदरी वसर ने टकला बिया दा मुदीना मक्के वसर जंग के दा गुनाह दा وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم وردوك خشنه إذا من أخوين المسلمان وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا مسلم قال حدثنا عبد الله بن الله بن زبر قال سمعت مسلم بن عبيد الله انه سمع ابا عيسى قال سمعت عمر بن مالك رضي الله تعالى عنه قال اتيت النبي صلى الله عليه وسلم في غزوه تبوك وهو في قبه من ادم فقال قعود ستان شبك بشن گویا کچھ میرا دا قیامت تمک کی موتی او دا مامر دا لوئے حیبت دا مسلمان دا لوئے رحمت دلا ثم او بیاد پیغمبر دو سرا اللہ سوی وما کان اللہ لیعذبهم وانت فیهم روح مسألة يا فتح بيت المقدس ولدي ثم موتتان دو موتي بي أغا وباغاني بي دو موتي ودو باغاني يأخذ فيكم أخذ كي فتاتو كي كقعاس الغنم فشان در توكي در گڑو چيلو در گڑو چيلو كيو بیماری در ٹوخ بیماری كيو لگي دو نمري ثم استفادة المال مال براخور حتى يعطى الرجل 100 دينار دي وباغي مرتعب ثم فتنة فتنة براشي القتال بين المسلمين لا يبقى بين بيت من العرب إلا دخلته الكون وبكمري
ثم حسنة تكون صلح بينكما بين الساس والبنات والروميان كي ناغبتكم كده مناسبة نبا ويأتونكم تحت 80 غاية دارايا الأصل كأتيا وجنو لاند براكي تحت كل غاية دولة ذلك سان بي إيه دا بكي كده لا أستاذ نلشبه دا بإسايان وسرا صلح لك دا بوستي إسايان وسرا دا عرب ومالكو صلح رواني دي كده مصالحتنا دي كده ندوكا بوصل لگیا دی پاوی اعتماد دے اخی رسول حدی مسلم دے دی پیسے مول کئی او دغم کی نو دی برازی دا اتیاو جنڈو لاندے یو جنڈے لاندے 2000 تو چې 2000 دا یو جنڈے لاندے شی وایا نو ټول دې سره جوړیږي 2000 ولا پاتیاو کې دا ورکړه 2000 ولا پاتیاو کې دا ورکړه تقریبا دا ورازی دا وکی ورپسې اجابه ده باب کې بیان د ویلا اله رومیان عیسایت دي دروم کټلی نن سبا د رومیانو مذهبي موضوع روم دا وی لوی پوپ چې وتا وای پرون کې ورپسې اجابه وقوله وإما تخافن من قوم كيدهم فإنما سواء يقبل إلى أهل العهد نبض بسنگ کېږي دا فیصله ده دا وی ګریټر اسرائیل جوړای دا نقشې نه اوسم تاسو باندې نقشه وګورئ د دنیا وګورئ دا د دنیا نقشه باندې وګورئ اردن پکې نشته فلسطین پکې نشته بالکل غایب کړی نشته اردن فلسطین شام دا مصر دا بحر قلزم نه پورې غاړه دا علاقه بحرین کویت عراق د سعودي سره لوی حصہ دا ټول به اسرائیل وي د کابل باغې لپاره یې دا انګریزانو خپل ملک امریکا شته تسلط بلند سبداوي ورپسې شاه وبه قال د واحد بدوي باس مدتات پر عهد کړو ولې ختم دا څه باندې کې نقل دا عهد باندې کې چې غني او سره نیټي او فوري په حمله وکړي ورپسې شي قال اخبرنا شعيب بن منصور عن حميد بن عبد الرحمن ان ابا هريره رضي الله عنه قال بعثني ابو بكر بمن يغزل يوم النحر من لا يحج بدر عن بشر ولا يكون البيت عريان ويوم الحج الاكبر يوم النحر وانما قال لبر من اجل قول الناس الحج الرسول بلغ قلوب الناس في ذلك العام ولم يحج عام حجه الوداع الذي حج فيه النبي صلى الله عليه وسلم مشركون باب اسم من عاد ثم غدر وقول الله الذين عاهدت منهم ثم يقولون عادوا في كل مره الايه وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير بشر بن الله بن برد بصر بن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلال من كل فيه كان منافقا خالصا من اذا حدث كذب واذا وعد احد واذا عاد غدر واذا خاصم بدر من كان في قصه منه كان في قصه من النفاق حتى يدعاها وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال قلنا سفيان بن مسلم كان يتبع النبي عن علي رضي الله عنه قال فكتبنا عن النبي صلى الله عليه وسلم ورنا في هذه الصحبه قال النبي صلى الله عليه وسلم المدينه حرام وبين غير الله تكون عدد ومحدث علينا عبد الله والملائكه لا يقبل من عدم ولا صرف وزيمة المسلمين وعقد ليس بأدنى ومن المسلم علينا الله والملائكة والناس اجمعين لا يقول من صرف ولا عدل ومن والاه بغير إثم والي علينا الله والملائكة والناس اجمعين لا يقول من صرف ولا عدل مناسبت دبا يقو عليه أكلا أو أمن ورقة وتبيان وعدماته قال وقال أبو موسى حدثنا هاشم بن قاسم قال حدثنا عيسى بن سعيد النبي أبي هريرة رضي الله عنه قال كيف أنتم إذا لم تجتمعوا الإله ولا تجتمعوا البقيل له كيف ترى ذلك خيرا يا أبا هريرة قال إن الذي إذا لم تجتمعوا دينارا ولا درهما او څنګه وای اذا لم تجتبوا جتاسو بیا ټیکسونه ورکوي دی یو دینار او درهم ورپسې شام فقيل له كيف ترى ذلك كيف يا أبا هريرة قال إن الذي نفسه بيده يا أبا هريرة قال إي والذي نفس أبي هريرة بيده عن قول استاذ مزاويما قالوا عما ذلك كم ذا نذاوي قال تنتهك ذمة الله وذمة رسوله الله ذمه او رسول با حتى کوشي نو الله بد اهل الذمه زونه مضبوط کی ويمنعون ما في ايديهم نو بیا بتاسو دا غیر فکرونه نشي نو ودا دا یو څه کې استاد نو غواړي زمو مملا امریکایان نه توان دا نورونه وای استاد غواړي راکړي څه پتا ځول ګنا کوي ورپسې جام باب وبه قال حدثنا عبد الله قال اخبرنا مع المشركين بقي ولا ترجمه الباب باب الصلح
المشركين. شابتي قال سمعت الله قال صدق وان شاء سفيان قال انا وسمعت سالم بن حليب يقول اذا ابو ليل يوم في الجنه ولا استطيع ان ارد امر رسول الله صلى الله عليه وسلم وما زال اصيبنا على وجهنا الامر يبدون الى الا تهمت ولا جاء بحقل ولا يسوق يعني بحقل يسوق معاويه بحقل سوق داجن بحقل لقد رأيت اليوم بجنة اليادني مناسبات جزول هذا المشركان فمن تقدر للقراءة كم أمر النبي محمد ما برد كليه لكن بقول حنا ما هو لكن ما ويجي وفي أمر صلح كلهم أو وما وضعنا أسيافنا كرجو يوم أمر جمون بهي بس كي مگر يدور بمو سانتيا كليلا أغلب فتح تداركه غير من هذا التبديل بمو كلي فتحونا كنون مصيبة روان صلح ضروري ده. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا قال حدثنا يزيد بن العزيز النبي قال حدثنا ابي بن ابي ثابت قال حدثنا ابو قال ابن مسلم مقام صار بن حنيف مقام ايها الناس المؤمنون ان فإنا كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ونبي ورنا راحتنا قد نبجا ومن الخطاب قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألسنا نحن مع البعض فقال بلى فقال ليس قتلنا في الجنة وقتلهم في النار قال بلى قال فعلى من نوتي دنيا بديننا أن نرجع ولم يكن الله بيننا وبينه فقال يا ابن الخطاب إني رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يسعني الله بل قد فقال إلى أبي بكر فقال له مثل ما قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرجع الله أبدا فقد سورة الفتح فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر إلى آخرها فقال عمر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال حمد وقال نعم. وبه قال حدثنا قتيبة بن مسعود قال حدثنا أحد بن اسماعيل عن شأنه وتعالى بأن أصحاب النبي بكر رضي الله عنه قال قدمت علي أمي وهي مشرك بها إذا عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم تجمع بها فذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه قدمت علي وهي ريحة أفأصلها قال نمسنيها باب المصالة ثلاثة أيام من وقت معلوم. وبه قال حدثنا احمد بن عثمان بن حكيم قال حدثني شريح بن مسلم قال حدثني ابراهيم بن يوسف بن ابي اسحاق قال حدثني ابي بن اسحاق قال حدثني براء رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم لما اراد ان يتبرز عليه مكه يستاذن ليدخل مكه فاشترطوا عليه ان لا يقيم فان ثلاثه ايام ولا يدخل الا من بني سلع ولا يدعو منهم احدا قال بعد يكتب مشهد بين علي بن ابي طالب مكه وهذا ما قضى عليه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو علمنا انك رسول الله لم نمنعك ولم بايعنك ولكن نكتب هذا ما قضى عليه محمد بن عبد الله فقال انا والله محمد بن عبد الله وانا والله رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وكان فقال علي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال علي والله لا أمحو أبدا قال كرني قال فأراه إياه وحاول النبي صلى الله عليه وسلم بيده فلما دخل رمضان الأيام وتوالي فقالوا ورسول بك فليرتحل فذكر ذلك علي لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نعم ثم ارتحل بابهم معدد من غير وقت وقال النبي صلى الله عليه وسلم قال ما أقره الله به أو ترحج بالمشركين بالبئر ولا يؤمنون. باب الترحج بالمشركين بالبئر ولا يقدرهم ثمنا. أبو جهل وغيره سيفاق فيك ورسول شباب. وبه قال حدثنا عبد الله بن عثمان قال أخبرني أبي عاصم بن أبي سعد بن من عبد الله رضي الله عنه قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا ناس من قريش المشركين إن جاءوا وقالوا النبي معاذ مسألة جذور فقدموا على ظهر النبي صلى الله عليه وسلم أن سوى طريق فاطمته فأخذت من ذلك وتعالوا على ما صنع ذلك فقال النبي صلى الله عليه وسلم الله عليك الملأ من قريش الله عليك فجاء ابن هشام وابن ربيعة وشيبة بن ربيعة وعقبة بن أبي معاذ وأمية بن حرب أو أبي بن حرب لقد رأيتهم قتلوا يوم بدر فألقوا ببئر غير أمية أو أبي بينه وبين رجل زخم فلما حرج الروح ودخل الأوصال قبل أن يلقى بالبئر فهو اسم القادر للبر والفاجر. وبه قال حدثنا والفاجر بالمعبر نيك توي بابانا دبار سرا دوكا نيك سركي فاجر نيك بر سركي او يا فاجر بر سركي او فاجر سركي غنادا. وبه قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا شعبة بن سليمان عن ابي وائل عبد الله رضي الله عنه وعن ثابت بن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كدوكا نيك سركي او كذا فاجر سركي كتعب سردوكا كاوي تاسركي دول غنادا. قال احدهما يسوع قال اخرجنا يوم القيامه يعرف به. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سليم عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لكل قادر يواجهه بقدرته. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا ابن مسلم بن جابر عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا هجرة ولكن جهاد وليد بالسوء وفر وقال يوم فتح مكة إن هذا البلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض وهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة وإنه لم يحل القتال بين أحد القبلين. برات اختتام دي قتال کی اشارت دی
ولم يحل لي إلا ساعة من نار وحرم محمود لا يقضي شركه ولا ينفر صيده ولا يتقتل قدوه إلى من أربعها ولا يطلق على فقال العباس يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الإذخار فإنه لا قيل لبيوت القال إلا الإذخار. مناسبت باب سره سره لا هجرة هجرت نشتا مکہ ہمیشہ دفارہ فتح شوا ولیکن جہاد ورمنیتون او دو کا بنا ہے بس صرف جہاد کوئے کبھی او نیت جہاد کوئے دور بسے شاہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کتاب بدء الخلق مناسبت سره دمکی کتاب الجہاد سره پورے مکو باری خیال ہے اشارت میں تشریح کی بولے جہاد کا کوئے فساد فلان بنی کہ ضرورت راغی بوٹی بوٹی والے سے نور فساد په ځمکه نه کې ولې ځکه د ځمکه اوبه دا ونې بوټي چا پیدا کړي دي الله پیدا کړي دي د خدای مخلوق ته بې ځایه به ضرر نه رسوي. یا دویم دا چې په جهاد کې معاهدینو ته ضرر به نه رسوي مصالحینو ته ضرر به نه رسوي ماشومانو ته به نه رسوي ښځو ته بوډاګانو ته دا ټولې خبرې تېرې شوې دي په دې مناسبت نه باب شو ورپسې انشاءالله. باب ما جاء في قول الله هو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو عليه. کہ اعادہ ساند و بد اگرانا نہ گورے اصل کی دارت پاوی کئی یعنی بوی اودا بسی واپس کی کہ تورا وہ جان کے اللہ وی اللہ ساند دا مطلب نہیں کہ گرانا خدا بھی دا وہاں میں دار کے نہیں دا مگران کاری نہ آسان کر دے صرف اے نانچا پوچھتا صرف جامع ورا مستلی تو کہ دا اول نہ بد اللہ کولی کہ اعادہ ولی نشی کورے. وقال الربيع بن حسين او حسن كل عليه هين دا نتي قريب بل آسان دو دا اعادة آسان و بل اقران دا هين و هين لك لين و لين ميت و ميت يوما نضيق و ضيق افعلينا افأعيا علينا ومنك استريوالي روسترسا إن أنشأكم وأنشأ خلقكم. نعم لغوب لقد خلقنا السماوات والارض وما بينهما وما منا من استريوال غير نصب اطوارا كم ذكر ذلك وقد خلقكم طورا كذا نطفه طورا كذا علقاء ادا طوره زمانه تقبل اندازين تجاوز تقبل اوقاتنا تجاوز نطور اندازين توي الله باندې استړي والي نشتا ورپسې یا وبه قال حدثنا محمد كثير قال اخبرنا سفيان جابر شداد بن صفوان بن عمران حسين رضي الله عنه قال جاء رجل من بني تميم النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا بني تميم ابشروا فقالوا بشرنا بعضنا فتغير وجوه فجاء اليمن فقال يا اهل اليمن يقبل البشرى اذا لم يقبل قالوا قالوا قبلنا فقد النبي صلى الله عليه وسلم يحدث بدل الخلق والعرش فجاء رجل فقال جل عرش پیدا کا مخلوق پیدا کر ہاں فقال يا غلام حضرت تفلت ادرك راحلتك يا راحلتك تفلت برماني كل شيء ليتني لم اقم مدراحلي فسلال برمان کے پاس دے نوے تھوڑی خبر میں تے ورے دے وی ہاں ابھی قال حدثنا عمر بن حسن الياس قال حدثنا ابي قال حدثنا جامع وشدد بن صفوان المحدث انه حدثنا عمر بن حسن رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم قال ذكرنا كذب بالباب فاتاه ناس من اليمن فقال اقبلوا البشرى يا بني تميم قالوا قد بشرنا بعضنا فرجني ثم دعا الناس من اليمن فقال اقبلوا البشرى يا اهل اليمن لم يقبل عمرو تميم قالوا قد بشرنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا جئناك ان نسالك عن هذا الامر قال كان الله ولم يكن شيء غيره وكان عرشه ولما يكذب في الذكر كل شيء وخلق السماوات والارض بنات مراد یا هذا الامر الذي بدء الخلق پوستنا کو تو دین دا پوچھو بیا جواب نشتا جواب کڑی قراوی نے ذکر کڑی او کدی بدء الخلق پوچھی تو جواب نہ دی قال كان الله ولم يكن شيء غيره او عرش فوقه او بسمانا تو وہ دا عرش کے فاصل اسمانوں نور مگنوے وكتب في الذكر لوح محفوظ کے ہر شے وخلق السماوات والارض بنادا نو کدا حدیث شروع کا جو منادی آواز کو ذهبت ناقتك يا ابن الحسين اے عمران ابن حسين ناقد لا فانطلقت فهي انما هي تقطع عدونها روچت داغنا دي خوري بلا قمن بخوري روچدي تخبونه والله لو وددت اني تركت انا قم بريخوي او دا حديث رانا النبي تري شابته وروى عيسى عن رغبة قيس المسلم قال ابن شهاب قال سمعت يقول من قام في من النبي صلى الله عليه وسلم قال اخبرنا بدل حتى دخل اهل الجنه منازل وغير منازل أو ذلك من حفظه ونسيه من نسيه وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي شيبه قال عن ابي احمد عن سفيان عن ابي زناد عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل شتمني ابن ادم وما ينبغي له ان يشتمني ويكذبني وما ينبغي له ما شتمه اياه فقوله ان لي ولدا وما تكذب فقوله وصف في العين بما لم يجري هذا وجد مختار
بچي وخذوي خذ مشتاق محتاج منا واما تكذيبه فقول لن يعيدني كما بدأني زي بتا پس پیدا کولی جب تبینا زما تکذیب په یو کاندل لا تکای ورپسې ابي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا بغير بن الرحمن القرشي انا بسنا على ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قال الله عليه وسلم بالكتاب فهو عنده فوق العرش ان رحمتي غلبت على به وما جاء في سمع رضينا اذا موسى ورحم مقابله راشي رحمكم وسنكم ما شابه وقال الله عز وجل الله الذي خلق سبع سماوات والارض مثلهن وزمګه کم دي وبعض حضرات وي وإذا سبع سيارات دي مراد واقعي زمير دي هم يوز مكان قومه هم يوز مكان عطارد مشتری وغیرہ تاب ټول زبر کې دي چا کې دا انسان د سکونت بندوبست او بچا کې دي او څو وینا هم دا یوز مکدا وحسي یو حسره دي ورونه دي بل حسه هغه بنجر دا چې باغې کې سیستم قسم نشته بلا حسه اغدا چې اغینا زراعت درغونی بلا حسه اغدا چې دا اغینا ځانګړونه بوټي درغونی مختلف او څو کوئی د اوز نکولا دا یوز مګه د تهدار ته ازمکه چې کنه لاندې پکې بل تهرا دی بل الله اعلم الله الذي خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن والسقف المرفوع اسمان توي رفع سمكها زمانا بناءها والحبوك والسماء ذات الحبوك ذات استوائها وحسنها أزنت سمعت وأطاعت ألقت ما فيها وتخلت أخرجت ما فيها من الأواء يغدى ما تحققا نظر باسي وتخلت عنه نمر وتخالي شروب باسي أو وضحاها منازحاها مكان ذاك ورقلا ساهرة وجه الأرض كان فيها الحيوان ساهرة ولوي ذكذا خوف أو بيدار والي فديد المكالين يعني زيد السهر او ذا بيدار والدي وبه قال حدثنا علي قال حدثنا ابن ولد عن ابن مبارك قال حدثنا يحيى بن كثير بن محمد بن ابراهيم الحارث عن ابي سلمة بن عبد الرحمن وكان بينه وبين ناس خصومة بالارض فدخل على عائشة فذكر هذا فقد يا ابا سلمة اجتنب الاول من رسول الله صلى الله عليه وسلم اسنا قرادت مكه فقيوني سے وبالي دير دي قال من ضرب قيل شبه من الارض توي وهو من سبع رضينا وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال قلنا عبد الله بن مسلم وقد نصر من النبي قال النبي صلى الله عليه وسلم من اخذ شيء من الارض بغير حق يقسم به يوم القيامه الى سبع رضينا وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا ايوب محمد عن ابن ابي بكر عن ابي بكر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الزمان قد استدار كيد وخلق الله السماوات والارض مناسبه دبا انا نسيوس ختم شو السنه 12 شهر من 4 حرم ثلاث متواليات ذو القعده وذو الحجه والمحرم ورجب ومزر الذي بين جمادى وشعبان وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا موسى بن هشام عن ابي سعيد بن زيد بن عبد رضي الله عنه انه حاصمه اربع بحق زعمت انه ترسل الى مروان فقال صلى الله عليه وسلم مروان له بوتا سعيد وتسوي تاخذ بدري دي او يوم 10 مبشر ايات كم حق ده خدش شيء اشهد گواہی ورکول کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اخذ شبرا من الارض ظلما يطوق يوم القيامه سبعا فيه ابو تعالى كودي وتخذ غرق کی کیا ودی قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي قال قال سيد بن زيد حق عن النبي صلى الله عليه وسلم باب في النجوم وقال اللہ بد مخلوق پہ پیدا کر دے مولانا سے او تو خدای داس مخلوق سے دا چکم زمون دا کہکشان کہکشان بھی جانے کنا دستور یو مجموعه چې زمون دا خپل کم کہکشان دی پدې کې اربونو نه دستوري او انداسې په اربونو نه په ګربونو کهکشان نه دي دا کهکشان دستور مجموعي ته وایي نو زمون دا کهکشان کې زمون دا کم یو دی چې موږ دا کم ستوري ښکاري دا نور او سپومه او دا عطارد او مشتری او دا ستوري چې پکې دي دا کهکشان دی یو دستور جرمټ دی ګربونو نه زیات ستوري دي پکې او دا یو ستوري د نور نه غټ ستوري پکې شته زموږه په ټولو کې راټول ستوري او داسې په اربونو کهکشانونه دي لکه دا هغه ترمنه پرسندانانو زموږ ادراک نشته د پته نشته هغه څومره ساينس ترقي کړی سیارې د دې کوم کمالات ورپسې او دا وخت د دې نور دی د دې کهکشان دا په مې د دې کهکشان
penting kehkasaan ke jadi das komen dari sebagai sana mutanya kala das sebagai das komen tahu das sebagai das komen makbul madar tahu penting ke elawat das story sta das story kita yo story sarur komen sta kamu dah kan jadi sebagai sios komen das sebagai Pakistan das story ya resos komen sarur komen nana tahu tak punya ini kehkasaan, tak perlu kira kode. Dia nak kehkasaan macam dah sebesar badal kamu nak kabur tadi Megi tak berlaku pada dunia. Megi hui di zaman dunia. Atau zaman penisbat minggu sedunia. Tak karang kita Allah penisbat zaman dah dunia dah tidak ada megi juga. Megona. Doktor Fatisha. Walaupun zayyana sama dunia ni dia asman dunia mana berkaulah muzafilin dari mawdud debatnya. Pakirabun bani pastor khulqa hadhihi an-nujum li salasil ja'alaha dinatan lis-sama wa rujuman lisyayatin balaqi nastur nabi shughli radhi wa alamat yuhtada biha dan akhiri bala hidayat kini waliki gila dari abi kiste to dena fedi khali aman ta'awwala fiha bighairi dhalika akhta ta'wil sa ila insan da mashuman wajni mashuman पैदा की वगैरह da baran की वगैरह وأضاع أقبل حسن إسلام ذلك وتكلم ما لا علم له به يتغرق النجوم ولا وقال ابن عباس هشيما ذكر غد من متغيرا والأرض مطأب سنغم ذكر كم ذكر وفاكهة وأبا أبا توي جساربية فري أو أنا ستوي مخلوق توي برزخ حاجز توي لكي لغات إلى بيان كي وقال مجاهد الفافا هم ذكري جنات الفافا يوم بسر نلتي يوم بغوان كي نلتي بان والعلم ملتفت يوم بسر نلتي وسانجي فراشا مهادا كقوله لكم بالأرض مستقر نجدا قليلا لا فقلوا غابا بصفة الشمس والقمر بحسبان قال مجد كحسبان الرحى لك جلد كتابه وقال غير بحساب ومنازل لا يعدوانه دخل منازل تعدانكي حسبان جماعة حساب ذلك شهاب وشوبان ضحاها ضوءها أن تدلل الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر لا يستر ضوء أحدهما ضوء الآخر ولا ينبغي لهما ذلك ولا الليل سابق النهار يوم المسرور روان يوم التلقي لا تقل اخرجوا احدهما من الاخر ويجري كل واحد منهما وهي كم ذلك فهي يومئذ وهي تشققات تودي بشي والملك ولا ارجائها ما اردوا ما تشبيني فرشتي بنفسهم فرشتي بفقار ذلك قول على ارجاء البيت بغانا اغبش وجنة يومنا أزم قد كبرت تقور حتى تذهب براء الغضر شيلنا بختم شد يستور ويقال والليل وما وسط وما جمع اشبك جمل الدواب دي والليل اتسق منا استوى بروج منازل شمس القمر لحرور دروازه سوري تويدا ورسا قال ابن عباس ورقبا دروبل محدث ربيع بن العجاج بحرور لشبي سوري توي وسمون دروازه تاغي توي يولج منا يداخل يكور ران غارج يوشيرا غارج بلشي بكي وليج كل شيء أدخلته بشيء كل داخل ذو وشابته. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان بن بشر إبراهيم التيمي عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم أبي ذر من رواد الشمس أتدري أن تدعو الله ورسوله أنا وقال بين تدعو حين تشرح حتى تنبش وتستأذنا فيوصل الله ويشكر تسر فلا يقبل منه وتستأذن فلا يصل الله ويقال يرجي من حيث يأتي وتطلع من نغير فذلك قوله تعالى وشدد المسقى لذلك تقتل العزيز العليم. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا ولد المختار عن عبد الله بن कभी तब बराबर जो तैयार था पंजाना पूरा गया पौर बके मात्र भाई जो कुछ डगारा ना उड़े चीज़ का डगारे वो ada tuan तेज रफ्तार दी नोमन तेज रफ्तार दी बियाकम जेटी गिरी जब से قال حدثنا ابو سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال الشمس والقمر مكوران يوم القيامة. وبه قال حدثنا يا سليمان قال حدثني نوح قال قلنا عمر بن عبد الرحمن بن القاسم حدثنا ابي عبد الله بن عمر رضي الله عنه انه كان يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الشمس والقمر لا يحسبان لموت احد ولا لحياته ولكن ما يدعى من ايات الله اذا رايتموها فصلوا. وبه قال حدثنا اسماعيل بن ابي ويس قال حدثنا مالك بن ناصر بن سلمة قال بن سلمة بن عباس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ان الشمس والقمر ايات من ايات الله يخبران لموت احد ولا لحياته اذا رايتم ذلك فاذكروا الله. وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا ابو بكر بن شيخ قال حدثنا ورد عائشة رضي الله عنها وعنهم
فسجد سجودا طويلا فقال في ركعة جاءت من ذلك ثم سلم وقال تجلت الشمس فخطب الناس فقال في كسوف الشمس والقمر إنهما آياتان من آيات الله يخطبان الموت يحضرون على حياته فإذا رأيتموها فامسحوا إلى الصلاة. وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا انس بن عاصم بن النبي مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الشمس والقمر لا يحسبان الموت يحضرون على حياته لكنهما آياتان من آيات الله فإذا رأيتموها فصلوا. باب ما جاء في قوله تعالى هو الذي أرسل رياحا بشرا بين يدي رحمته جزيري والقول الكرام قاصبا تقصف كل شيء تقصف جهر شيء بمات کی لواقع شربون کی داون شاربی شربن دا اذا نر دا تیغا دا شیوری فاغماتا کی دا بالی وری وردن نکی جبده بلا نعمل إعصار ريح عاصفة غولے پیجنے یا تعمید برزی ہاں تهرب من الأرض تهرب من الأرض إلى السماء كعمود لك تستنفش عن بري وقولي بكئها سور سطي أحنا دوي نشرا متفرقة جدا جدا شابسي. وبه قال حدثنا أنه قال أخذنا شهودا حكيم المجاهد أن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نصرت بالسماء وهلكت وأحد بالتنور. وبه قال حدثنا وكيع بن مريم قال حدثنا ابن جرير وقال عائشة رضي الله عنها قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى مخيلة بالسماء أقبل وأكبر ودخل وخرج خيال دباران ديكي ها فإذا أمرت السماء سريان فعرفته عائشة ذلك فقال النبي صلى الله عليه وسلم أدري عنه كما قال قومه فلما رأوا عرض المستقبل أوديت هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم عذابه. بسم الله الرحمن الرحيم وذكر الملائكة وقال الناس